وخاصة الرجوع 3 points من الصداره. l'Espérance عامله match nul، donc CSS رجعت effectivement في ال course بعد خسارة المرسى، deux victoires consécutives، تلقاو رواحكم 3 points. championnat bizarre شوية سنة، mais CSS رجعت في ال course. الحمد لله. aussi فما mérite نتاع ملاعبيه اللي في 17 يوم لعبوا ستة ماتشوات، déjà كانوا ماتشوات كلهم costauds. هذه راحة باهيه على الاقل شويه. ان شاء الله بيتنفسوا تو، كيما لحد تسمى راحة معناتها كبيره، فهمت؟ الحمد لله، يعطيهم الصحة على الروح الكبيره، كانوا vraiment في مستوى الرزنامه الصعيبه اللي كانت تواجه فيها النادي الصفاقسي. لكن الحمد لله aussi حتى ال niveau footballistique معناتها هايل برشا. نحب نشكر الاطار الفني على الخدمة الكبيرة يقوم فيها، وان شاء الله معناتها نواصلوا على النسق هذا ان شاء الله. سي ناصر، شنو السر اليوم رينا جمعية واحدة sur terrain؟ انا ما نجمش نحكم على غيري، نجم نحكم على النادي الصفاقسي. النادي الصفاقسي الحمد لله كان جاهز، كان متحكم في المباراه، في نسق المباراه، الحمد لله يا ربي وكو. انت ك gardien، ال poste بتاعك très très sensible، ايش رايك اليوم في محمد هادي قعلول، اول طرح اليوم pour relever هكايا à la va-vite un gardien international كيما جريدي؟ كيفاش ريتو اليوم؟ والله بالنسبة للمباراة الاولانية معناتها ضد النجم الساحلي، معناتها لقى روحه، معناتها كانت مباراة كبيرة بأتم معنى الكلمه، كان يلعب برشا ثقه، برشا confiance. يعطيه الصحة على المجهود الكبير اللي قدمه، اللي عاون زملائه وقت اللي حاجتهم به. سي ناصر، قل لي، النجم الرياضي الساحلي مازال كيقدم à l'instant احتراز على المشاركة بتاع ابراهيم اندونك، شنو تنجم تقول في الموضوع هذايا؟ بالنسبة لابراهيم، المباراة الاولانية ضد النادي الافريقي ما شاركش على خاطر تحصل على ثلاثة انذارات في مباراة الكاس. معناها امور واضحه. ان شاء الله، ان شاء الله. OK، ماشي.